محمد، ها لو صحتي، رحت سددت فلوس الايجار. شنو هذا الدفتر؟ هذا الدفتر عندي من 2010، مسجل بيه كل الديون اللي علينا. هذا الدفتر لو مسجل بالعسكريه كان هسه متقاعد. هسه هذا مو موضوعنا. رحت سددت فلوس الايجار؟ لا، ما رحت. ليش ما رحت؟ علاوي، كنت تعبان ورجلي توجعني، ما بي حيل امشي. لعد سويت؟ انا دقيت عليه، قلت له: انت ابو الايجار؟ قال لي: انا ابو الايجار. كان سد التليفون بوجهه. ليش سديت التليفون بوجهه؟ مو تذكرت اني ما عندي رصيد، قلت خل اروح البيت احسن. زين، رحت للبيت؟ لا، مو قلت لك رجلي توجعني. لعد سويت؟ دقيت عليه النوب، كان اقول له: الو، انت ابو الايجار؟ قال لي: انا ابو الايجار. كان سد التليفون بوجهي. ليش سديت الخط بوجهه للمرة الثانيه؟ مو اني سديته بالمرة الاولى، قلت عيب، اخاف زعل من عندي، خل اروح للبيت احسن. رحت للبيت؟ شلون اروح للبيت رجلي توجعني؟ لعد سويت؟ دقيت عليه من رقم ثاني. زين، okay، وش قال لك؟ قال لي: منو هذا المخبل اللي كل شوي داق عليه وسد التليفون بوجهي؟ وش قلت له؟ قلت له: والله ما اعرف، خاف هذا علاوي. يعني شنو؟ هسه انطيت اياه؟ اي، انطيت اياه. خوش، مو بالكهرباء؟ رحت لدائره الكهرباء بس لقيتهم معزلين. ليش معزله؟ شو مدريني اني، اكو دائرة تعزل الساعة 2 بالليل؟ انت رايح لهم الساعة 2 بالليل، ليش ما تروح لهم الساعة بال5؟ مو احسن؟ يا معود، مو مشكله، اقعد اودي لهم اياه باكر. زين، وابو معمل الماي؟ لا، ابو معمل الماي ما تعب. ايش سويت وياه؟ رحت للمعمل لقيته بايعه. شنو السالفة؟ وش سويت؟ اروح على بيته، رحت على بيته لقيته بايعه. شنو القصة؟ وش سويت؟ قلت خل اروح على ابنه، ابنه صديقي. رحت على ابنه لقيت صاير بفشل كلوي. لا حول ولا قوة الا بالله. طلع ابوه شو مسوي؟ بايع المعمل وبايع البيت ليسوي له عملية. وش سويت بهاي الحالة؟ قلت خل اروح للمستشفى. رحت للمستشفى، حتى تودي له الفلوس؟ لا، رحت اشتري علاج، رجلي موتتني من البارحة.